من غير لبن بقى ولا بيض هتعملي احلى عيش كايزر وعيش فينو بعجينة واحدة هشة قطنية زي ما انتم شايفين كده. من كتر هشتها بجد يا جماعة رهيبة رهيبة بجد. سندوتشات المدرسة بقى تعالوا بقى نشوف عملناها ازاي ونشوف المقادير بتاعتنا. اول حاجة هنا عندي ظرفين من الخميرة الفورية، بما يعادل يعني كوباية ملعقتين كبار، سوري، ملعقتين مليانين يعني. هنحط عليهم ملعقتين من السكر، قد الخميرة سكر. السكر هو هنا بينشط لي الخميرة، يعني ملعقتين بس مش مليانين قوي. تمام. وهنضيف عليهم كوباية من المية الدافية وهنقلب بقى كويس. وهنا يا جماعة أنا أول حاجة بعمل تيست الخميرة عندي، علشان لو الخميرة عندي مش شغالة ما بوظش بقى كل المقادير وأهدر مقادير كتير وفي الآخر تطلع العجينة معايا مش حلوة. خلاص بقى كده دوبتهم وغطيتهم بستريتش راب وخليهم حوالي 10 دقايق كده جنب مني لغاية ما احضر الحاجات المواد الجافة. عندي كيلو من الدقيق منخول كويس، هنا دقيق متعدد الاستخدامات مش دقيق مخبوزات. وهبتدي ان انا اضيف عليه نص ملعقة صغيرة من الملح وملعقة ممسوحة صغيرة من البيكنج باودر. البيكنج باودر هنا مش هو المادة الرافعة عندي، ولكن بتديني كده هشاشة حلوة مع الخميرة. وكمان هنحط دلوقتي مكون تاني فهيتفاعل مع البيكنج باودر، هيديني كده هشاشة جميلة قوي قوي للعجين او للعيش بتاعي. طيب هنا بصوا بقى عملت فقاقيع كده، يبقى كده الخميرة عندي حلوة وناجحة وزي الفل. هضيف كوباية تانية من المية الدافية مع مقدار السكر الباقي، وهكتب لكم المقادير يا جماعة بالتفصيل في صندوق الوصف اسفل الفيديو ده. بصوا بقى هدوب كويس قوي لغايه اما احس ان السكر خلاص ما بقاش مخرز وبقى كده دايب خالص، وابتدي اضيف المواد الجافه على السايله وابتدي اعجن دلوقتي. في البدايه كده بالسباتيولا هقلبهم بس لغايه اما احس عادي كده ان انا هحط ايديا في العجين. ايه بقى المكون التاني اللي هيتفاعل مع البيكنج باودر عندي؟ هو الخل. انا هحط هنا غطيتين من الخل، يعني بما يعادل ملعقه كبيره من الخل. وده يا جماعة بيديني كده اللون الفاتح قوي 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 للفينو او للعيش بتاعي او عيش الكايزر. هنقلب كده في البداية بالسباتيولا، بعدين هبتدي ان انا انزل بايديا وجنب مني كوباية فيها مية دافية وهحط بالتدريج. طيب كل دقيق بيختلف في تشربه للسوائل عن دقيق تاني. انا هنا الدقيق بتاعي مش اول مرة اخبز منه، ولكن ما حطيتش برضو المية او المقدار بتاع المية مرة واحدة. ليه بقى؟ لان الدقيق ده مش دقيق مخبوزات، ده دقيق متعدد الاستخدامات. علشان يطلع معايا الفينو هش والكايزر هش كده ولذيذ وحلو قوي لازم ان انا اعجن فيه كتير. فانا بقى بالخطوة اللي انا بعملها دي ان انا بضيف يعني شوية شوية من المية، ده بيديني مساحة ان انا اعجن اكتر، فبنشط الجلوتين اللي فيه بطريقة افضل، فبيديني عرق افضل وافضل. خلاص بقى بصوا العجينة بتاعت الفينو لازم تكون بتلزق، لازم تكون بتلزق. هبتدي بقى خلاص خلصت المية بتاعتي، ما اخدتش 3 كوبايات كاملين. بعدين هبتدي انزل ب60 ملي من الزيت لكن برضو بالتدريج. شايفين هي ملزقة في البول يا جماعة، بس مش ملزقة في ايديا علشان انا هكون لابسة جلافز. تمام. لكن لازم تكون بتلزق بالشكل ده علشان تطلع هشة معايا وحلوة. هبتدي بقى دلوقتي ادهن البولة حبة من الزيت وهحط فيها العجينة، وبرضو هدهن وش العجينة شوية من الزيت، حاجة بسيطة قوي كده، مسحة بسيطة بالفرشة، وهغطيها علشان ترتاح. طيب انا هنا بقى هخليها بس لغاية اما تزيد الضعف. طبعا بيفرق الشتاء عن الصيف يا جماعة في التخمير، في الشتاء بتاخد وقت اكتر لكن في الصيف بتاخد وقت اقل. فانا هنا سبتها من نص ساعة لساعة الا ما خليتهاش ساعة كاملة، وكانت عندي يا دوب تضاعفت بالحجم ده. نعمل بقى كده ايه البوكس الجميل الرهيب. بعدين هنبتدي نقسم العجينة بتاعتنا كده على نصين. ليه بقى هنا هنقسمها؟ لاني هعمل نصها كايزر ونصها فينو. دلوقتي بقى تعالوا نشوف السمسم، تركاية حلوة كده هتخلي السمسم يلزق معاكي وما يطلعش خالص من العيش اثناء الخبز. وهو بقى ان انا بجيب لكل ملعقتين من السمسم محمص بقى او ابيض، بحط عليهم ملعقتين من المية وبدوبهم كده او بقلبهم في بعض
وبسيبهم كده جنب مني يا دوب دقيقة 2. بيبتدي كده السمسم يبوش ويشرب جزء من المية، فبيلزق معايا في المعجنات بتاعتي بكل سهولة، غير بقى ان انا ارشه كده وخلاص. تعالوا بقى اول نص من العجينة كده اخدناه، وهجيب الكوباية، مش هنفضل بقى يا جماعة نعك كتير. بالكوباية كلهم هيطلعوا معاكي حجم متقارب، يعني مش قد بعض قوي، هيبقوا بس هيبقوا متقاربين قوي، بلس انهم يبقوا كده زي ما انت شايفة كورة بقى كده حلوة وجميلة جميلة جميلة. بس في البداية بضيف هنا شوية دقيق، بحرك فيهم حواف الكوباية قبل ما اقطع العجينة، علشان العجينة يا جماعة قلنا ايه بتلزق. فلو قطعنا كده من غير ما نعمل حركة الدقيق هنلاقي العجينة لزقت في الكوباية وما تلفتش معايا. بصوا بغمسها كده في السمسم اللي بالمية وزي الفل معايا. وبرص هنا بقى على صاج يا اما مدهون بسمنة او زيت، يا اما مفروش ورقة زبدة. انا هنا كنت حاطة ورق زبدة، ولكن مش كل ورق الزبدة بيبقى تمام يا جماعة، يعني خلوكم في انه تدهنوه، او برضو ورق الزبدة نفسه تدهنوه من فوق حبة كده من الزيت. شايفين كلهم كده يعني شبه متقاربين في الحجم بتاعهم. هنغطيهم بقى، والعيش الكايزر بتاعنا كده هنسيبه يخمر لغاية ما ندخله الفرن. نيجي بقى لعيش الفينو. رغيف الفينو يا جماعة بيبقى من 50 جرام ل60 جرام. طيب انا مش عندي ميزانية كراميلا، عادي كده بالنظر قد حبة الليمونة الكبيرة. تمام. ليه بقى؟ علشان يا جماعة بينفش في الفرن وفي التخمير، فيبقى كده حلو يعني للساندويتش، ميبقاش كبير قوي. ولو عايزة تكبريه عن كده برضو براحتك. قطعتهم بالشكل ده وكورتهم وغطيتهم بكيس نايلون، اهم حاجة علشان الوش بتاع العجينة عندي ما ينشفش وتتشقق معايا. هبتدي بقى دلوقتي، بصوا يا جماعة في الخطوة دي ولا حطيت زيت ولا حطيت دقيق. انا عايزة العجينة اللي بتلزق دي. عجينة الفينو يا جماعة او الكايزر لازم تكون بتلزق حب. بصوا بفردها بالطول بالشكل ده، باي شكل عشوائي بس المهم يكون بالطول، وببتدي الفها رول زي ما احنا شايفين كده. نيجي بقى لاخر جزئية، بقفلها حلو قوي قوي زي ما احنا شايفين كده، وبعدين بديها برمة كده بسيطة بحيث ان كلها تتساوى. ولكن برضو الجزء اللي انا قفلته اللي هو بيبقى فيه الطرف الاخير اللي هو ده انا بحطه بقى ايه، بحطها كده على الصاج، يعني بتبقى في الصينية من تحت او في الصاج من تحت. تمام. هبتدي بقى اشكل الباقي كله بنفس الطريقة. وان الشابة هنا ساعدتني كتير، لان هنا مفيش زيت ولا يعتبر حاجة يعني مادة كده سايلة بحيث انها تبقى سهلة بايديا، فكانت هنا ان الشابة هي الحل الامثل. وبصراحة كده يعني بتطلعهم حلوين قوي وبتفرد بسمك واحد. هنبتدي بقى نخلص كل الكمية بالشكل ده بتاعة الفينو، ونرصه بقى في الصاج زي ما احنا شايفين كده. اسهل من كده وابسط من كده بجد يا جماعة مفيش. اسعاره بقت غالية قوي، اولادنا دلوقتي في المدارس محتاجين كل يوم سندوتشات، والدنيا بقت غالية وصعبة على الكل، فيعني حلو لما نعمل حاجة زي كده موفرة في البيت. خلاص بصوا كده، نحاول طبعا يكونوا نفس الطول ونفس الحجم، ولكن طبعا يعني ده بيعتمد على ان كلهم يكونوا نفس المقاس. بفرشة كده وملعقتين حليب او لبن يعني هندهن الفينو من فوق، لكن الكايزر كده مش هندهن فيه اي حاجة. شايفين هنا ابتدأ يخمر عندي، بس انا لسه هسيبه يخمر كمان شوية. هنا سبته في التخمير حوالي نص ساعة برضه. تمام. طيب بصوا بقى خمر ازاي، بقى حلو قوي. هنبتدي بقى ندخله على الفرن. الفرن هنا هيكون عندي مسخن مسبقا على درجة حرارة 200 من 200 ل 220. بدخله اول 5 دقايق على النار العالية دي، بعدين ببتدي ان انا اهدي عليه حبة بسيطة قوي، يعني برضو مش ههدي عليه خالص. وبياخد معايا من 15 ل 17 دقيقة في الفرن، وبيطلع العيش معايا بالجمال ده. ولازم بعد ما يخرج العيش من الفرن هو لسه سخن بنغطيه بفوطة ونسيبه كده حوالي ربع ساعة لتلت ساعة، لغاية كده ما البخار نفسه بتاعه او السخونية بتاعته كده بتطريه، فبيبقى حلو قوي معايا وهش بالشكل الجميل ده. واستنوني بقى في فيديو جديد ووصفة جديدة، واكتبوا لي في الكومنتس عايزين ايه الوصفات اللي جاية للمدارس. وكل سنة وانتم طيبين حبايبي، وربنا كده يفرح قلبكم بأولادكم، وتبقى كده سنة جميلة سعيدة عليكم. شايفين بجد بجد هش جدا، هش يا جماعة كده ومليان من جوه حلو قوي
مش مفرغ خالص زي اللي بنجيبه من المخابز. بس كده، يلا باي باي.